والهروب من الحضارة والسباحة في الرمال الصحراوية. وصدق من قال بأن الخلوة عبادة حين تمكنك من رؤية خلق الله عز وجل في هذا الكون من صحراء ورمال ذهبية وبحار زرقاء وجارية وسماء كلها صفاء وعالية. سبحانك يا جليل يا من خلقت هذا الكون وما فيه واستويت على العرش، فلا حول لي ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا أنت يا الله. سبحانك يا رب، اللهم ارزقنا الثبات ومعنى الحياة وحلاوة الصلاة وحسن الخاتمة عند الممات. سبحانك يا جليل، سبحانك يا الله. انظروا خلق الله عز وجل، انظروا عظمة الله عز وجل. سبحانك يا الله، والله أكبر، والله أكبر، والله أكبر.